الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين